طيب بالضبط. دكتورة، دلوقتي أنا في ناس سنانها بتتحرك، اللي هي سنانها بتركب على بعض. طيب أوكي. إمتى؟ بتتحرك، عندها تزاحم قصدِك في الأسنان، والّا هي الأسنان فيها degree من الmobility أو الحركة؟ لأ، فيها حركة، يعني مع العمر ومع السنين السنان بتركب على بعض. آه. يعني تلاقيهم بقى هم كانوا صف واحد، لأ تلاقي ده طلع على ده وده طلع على ده وده طلع على ده. اهم. يكتشف ده إمتى وأعمل إيه علشان الموضوع ما يخشش على كل السنان وتفضل كويسة؟ إحنا المفروض أصلًا كده للأسف في مصر آه. والمصريين ما عندناش ثقافة إن إحنا الزيارة الدورية لدكتور الأسنان، دي ما عندناش خالص. إحنا بنستنى لمّا يبقى في مشكلة، وساعات كمان في ناس تستنى لمّا المشكلة تبتدي تسبب لهم ألم بقى أو ورم أو حاجة علشان يضطروا يروحوا عند دكتور الأسنان. لو في check دوري عند دكتور الأسنان، مثلًا أنتِ ليكِ file عندي وأنا عارفاكِ وعاملة كده واخدة مقاساتِك، وعندي الmock up وعندي الكاستات والmodels بتاعتِك، فأنا على طول بالاحظ أول ما باشوف ابتدى يبقى في حركة للأسنان أو كده، بابتدي ألاحظها وبنبتدي نوقّفها على طول. بنشوف الأول إيه السبب، لإن السبب بيختلف. في ساعات أوقات بيبقى السبب مثلًا من العضة، بيبقى في ناس شوية بالstress وبالضغط بتقعد وكده تجز على أسنانها. بتجز على آه. أسنانها، بتبقى tense شوية بتجز. فالعضة دي ده static force، يعني دي قوة آه. ثابتة. فبتبتدي القوة دي أي فعل ليه رد فعل. آه. فالقوة دي اتاخدت بتبتدي يحصل رد الفعل بحاجة من اتنين: يا إما السنة بتتحرك شوية، يا إما يبتدي يحصل cracks، وده أخطر، إن طبعًا. يبتدي يحصل crack أو شرخ في شرخ. السنة. فبالتالي إحنا ممكن بنلحق القصة دي مثلًا إن إحنا بنضبط العضة وبنعمل حاجة اسمها night guard، حاجة كده شفافة اللي بتتعمل بتتلبس وهو بالمقاسات نايم. وبتتلبس وهو نايم. دي شكلِك أنتِ دخلتِ في القصص دي ابني. كلها. والله يعني شكلِك عندِك وكان ما شاء فعلًا الله. بيجِز على لسانه وهو صغير، عشان كده عملوا له بالضبط. بس دي بقى المفروض اللي أنا سمعته إنها ممكن تكون مستمرة، هل بتستمر فعلًا معاه طول عمره؟ بُصّي، هي بتستمر. أنا شُفت في ناس إن لو قعدوا مواظبين عليها مثلًا فترة كبيرة، خلاص الhabit بتاع ممكن بعد كده بيستغنوا عنها.